يذكر الله تعالى غير المسلمين في مكة بالحقيقة المهمة، وهي أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أمضى 40 سنة بينهم قبل إعلان النبوة، ولذلك لم يكن غريبا عنهم. سورة البقرة الآية 151: كما أرسلنا فيكم رسولا من أنفسكم. إن حقيقة أنهم أشاروا إليه باعتباره الرجل الأمين الصادق في مجتمعهم، وأثنوا عليه دائما بشخصيته الفريدة، كانت سببا كافيا لقبول رسالته. في الواقع كان النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في طفولته دائما في حماية الله تعالى. لقد أنقذه الله تعالى من الشرور التي كانت منتشرة في عصر الجاهلية، عصر ما قبل الإسلام. عندما بلغ النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم سن الرشد، كان أفضل الناس في قومه، وأحسنهم خلقا وسمعة، وخيرهم جيرانا، وأحكمهم، وأصدقهم في الحديث، وأوثقهم. كان خاليا تماما من جميع الصفات السيئة. بسبب هذا أصبح معروفا بين أهل مكة بأنه الأمين الصادق. وقد ناقش ذلك الإمام ابن كثير سيرة النبي المجلد الأول 180. الفصل العاشر يونس الآية 16: لأني قد مكثت بينكم عمرا طويلا قبل ذلك، أفلا تعقلون؟ ومع ذلك فإن كثيرا من غير المسلمين في مكة رفضوا صدق النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي اعترفوا به بوضوح، خوفا من فقدان مكانتهم الاجتماعية داخل مجتمعهم، وخوفا من منعهم من إساءة استخدام النعم التي وهبوا لها. سورة الزخرف الآية 78: لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. سورة البقرة الآية 151: كما أرسلنا فيكم رسولا من أنفسكم. وقد يكون هذا إشارة إلى أن أهل الكتاب عرفوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم والقرآن الكريم كما وردا في كتبهم السماوية. سورة الأنعام الآية 20: الذين اتيناهم الكتاب يعرفونه القرآن الكريم كما يعرفون أبناءهم. وسورة البقرة الآية 146: الذين اتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبنائهم. وكان هذا سببا كافيا لقبولهم الإسلام، إلا أن كثيرا منهم رفضوه خوفا من فقدان مكانتهم الاجتماعية في المجتمع، وخوفا من أن يمنعهم ذلك من سوء استعمال النعم التي أنعم بها الله عليهم. ثم بين الله تعالى الهدف من إرسال النبي صلى الله عليه وسلم. سورة البقرة الآية 151: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم. إن عملية تنقية النية بحيث لا يعمل الإنسان إلا لوجه الله تعالى، وتنقية اللسان بحيث لا يتكلم إلا بخير أو يصمت، وتنقية العمل بحيث يستعمل النعم التي وهبه الله إياها فيما يرضي الله تعالى، كما بينت تعاليم الإسلام لا تتم إلا بتعلم الإنسان للتعاليم الإسلامية والعمل بها. فمجرد الاستماع إلى تلاوة القرآن الكريم بلغة لا يفهمها الإنسان لن يؤدي إلى هذه التطهير. فقط عندما يطهر الإنسان عقله وجسده بهذه الطريقة، فإنه يحقق راحة البال والجسد في العالمين. سورة النحل الآية 97: من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. سورة البقرة الآية 151: يتلو عليك آياتنا ويزكيكم ويعلمك الكتاب. ربما يشير الكتاب إلى القانون وقواعد السلوك التي يحتاج كل فرد من أفراد المجتمع إلى العمل بها من أجل نشر السلام النفسي والعدالة في المجتمع. المشكلة في القوانين وقواعد السلوك التي وضعها الإنسان هي أنها ستكون دائما متحيزة بتفضيل مجموعة من الناس على أخرى. على سبيل المثال، يتم تفضيل الأغنياء على الفقراء في المجتمع. يشار إلى أحد جوانب التنفيذ الصحيح لقواعد السلوك الإلهية بالحكمة في الآية 151 من سورة البقرة الفصل 2 151: يتلو عليك آياتنا ويزكيكم ويعلمك الكتاب والحكمة. إن الحكمة تعلم الإنسان كيف يستخدم المعرفة التي يمتلكها بشكل صحيح بحيث يستفيد منها هو والآخرون في العالمين. والحكمة حيوية، لأن أي معرفة أو مدونة سلوك يمكن التلاعب بها لأغراض شريرة. على سبيل المثال، يمكن استخدام العلم بشكل صحيح من أجل إفادة الآخرين،
مثل إنتاج الأدوية، أو يمكن إساءة استخدامه لإيذاء الناس مثل إنتاج الأسلحة. يمكن أن تأخذ هذه الحكمة شكل أخلاق وخصائص جيدة مثل الكرم والصبر والشكر، بحيث يحث المرء عليها لتطبيق مدونة السلوك التي منحت له بشكل صحيح في حياته. وبالإضافة إلى ذلك، وكما تشير الآية 151، وبما أن معرفة الناس محدودة للغاية عندما يتعلق الأمر بالحالة العقلية والجسدية للبشر وكذلك التعامل مع القضايا داخل المجتمع، فإن الشخص الوحيد الذي يمكنه تقديم مدونة سلوك كاملة مصممة تماما لطبيعة البشر وتصحح جميع أنواع القضايا داخل المجتمع من أجل تحقيق أفضل النتائج هو الشخص الذي يعرف كل شيء، ألا وهو الله تعالى. يحتاج المرء فقط إلى تقليب صفحات التاريخ لملاحظة كيف انتشر العدل والسلام داخل المجتمعات التي طبقت بشكل صحيح مدونة السلوك الممنوحة لها من الله تعالى. سورة البقرة الآية 151: ويعلمك ما لم تكن تعلم. فإذا اتخذ الإنسان الموقف الصحيح المذكور والذي يمكن تلخيصه في النية والقول والعمل، بحيث يستغل النعم التي أنعم بها عليه الله تعالى فيما يرضيه، كما بينه القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فإنه يكون قد استوفى شروط ذكر الله تعالى وشكره على ما يؤدي إلى راحة البال والنجاح في الدارين. سورة البقرة الآية 152: فالذكرون يذكركم واشكروا لي. وسورة الرعد الآية 28: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. سورة إبراهيم 14 الآية 7: شكرتم لأزيدنكم. أما من لم يذكر الله تعالى ويشكره على ذلك فإنه يجد أن ما يملكه من الدنيا يصبح مصدر تعب وإجهاد له في الدنيا والآخرة، حتى وإن عاش لحظات من اللهو والتسلية. سورة التوبة الآية 82: فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. سورة طه الآيات من 124 إلى 126: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. سورة البقرة الآية 152: فالذكرون يذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. ومن المهم أن نلاحظ أن الإيمان قد اقترن بالشكر، والكفر قد اقترن بالكفر، وهذا يحدث كثيرا في التعاليم الإسلامية، وهذا يدل على أهمية فهم أن الإنسان لا يمكن أن يكون مؤمنا حقيقيا حتى يتبنى الشكر لله تعالى، أي أن الشكر هو الخطوة الأولى نحو الإيمان الحقيقي بالله تعالى. وهذا يسلط الضوء أيضا على أهمية دعم إعلان الإيمان اللفظي بالأفعال، حيث لا يتم إظهار الشكر بدون العمل، وهذا يعني أن الإيمان لا يتم بدون العمل الصالح. وباختصار، فإن الشكر في النية يتضمن العمل فقط من أجل إرضاء الله تعالى، والشكر في الكلام يتضمن التحدث بالخير أو الصمت، والشكر في العمل يتضمن استخدام النعم التي وهبها الله للإنسان بطرق مرضية لله تعالى، كما هو مبين في القرآن الكريم وأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. سورة البقرة الآية 152: واشكروا لي ولا تكفرون. بالإضافة إلى ذلك، من المهم أن نلاحظ أن إظهار الشكر للناس هو جزء من إظهار الشكر لله تعالى، حيث يستخدم الله تعالى الناس في كثير من الأحيان لإيصال بعض النعم إلى أشخاص آخرين مثل الوالدين. لذلك يجب على الإنسان إظهار الشكر للناس من خلال مكافأتهم على نعمهم، حتى لو كان ذلك مجرد دعاء لهم بالخير، كما حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 1954 من أن من لم يشكر الناس لا يمكن أن يشكر الله تعالى. وفي الختام، فكما أن المريض الحكيم يقبل نصيحة طبيبه ويتصرف بناء عليها مع علمه أنها الأفضل لصحته العقلية والجسدية، على الرغم من وصف الأدوية المرة له ونظام غذائي صارم له، كذلك يجب على المسلم أن يجتهد في ذكر الله تعالى وإظهار الشكر له حتى يحصل على حالة صحية عقلية وجسدية سليمة في العالمين، حتى لو كان هذا السلوك يتعارض في بعض الأحيان مع رغباته الدنيوية. أكثر من 500 كتاب إلكتروني
وكتب صوتية ورسوم بيانية وملفات بودكاست ومدونات مجانية متاحة على موقعنا الإلكتروني www.shaibud.com.